حتى في العلوم القرآن يعلمنا ذلك. شوف القرآن ما ترك ما ترك شيء إلا وذكره القرآن. يقول الله سبحانه وتعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. ويقول ابن عباس: جميع العلوم في القرآن ولكن تقاصرت عنه أفهام الرجال. ما في علم إلا موجود في القرآن، فيزياء، كيمياء، رياضيات، جغرافيا، كل شيء في القرآن موجود. لو قال أحد وين الفيزياء؟ واجد في القرآن فيزياء. أعطيكم بس آية فيها أربع يعني حقائق فيزيائية. قال الله سبحانه وتعالى: لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر. 4 حقائق فيزيائية موجودة في الآية. أول شيء ذكر الذرة. 2 لا يعزب عنه مثقال، أثبت أن الذرة لها وزن، صح؟ أثبت أن الذرة لها وزن. وأيضا أثبت أن كل ما في الكون مكون من ذرات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. إذن كل شيء في الكون حتى جسمك مكون من ذرات. أيضا أثبت في الآية في شيء أصغر من الذرة. ما هو أيضا؟ وش هو أصغر من الذرة؟ ما هو داخل الذرة ولا لا؟ النواة وغيرها موجودة داخل الذرة. إذن أثبت أن هناك، لأن العلم إلى فترة قريبة، ترى العلم كان يقول أن أصغر شيء في الكون الذرة إلى فترة قريبة، ثم تطور العلم فاكتشفوا لا في شيء أصغر من الذرة. طيب الله قبل 400 سنة هو قال إن في شيء أصغر من الذرة، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا. ما في علم اللي يوجد في القرآن. شوفوا هذا القرآن يتكلم عن كل شيء فقط في 604 صفحات. وتجي لبعض العلوم اليوم في جزئية من جزئيات العلم وتلقى 20 مجلد في جزئية، والقرآن ما خلى شيء، كل شيء يتكلم عنه وفي 604 صفحات.